سعاد 30 عام، فين ساكنة سعاد؟ نواحي مراكش. ما عمرك ما طلعتي معايا؟ طلعت معاك وكنت هبطت مع واحد ولقيته ما مسوقش، يعني une fois خرج من عندك ومشى لواحد ال live اخر sur place. باش درت ليه انا، صيفط ليه انا كاع اللي صيفط ليه message وما جاوبنيش، وطلع ولقيته طلع في واحد ال live اخر، وكنت كنكتب لك، رجعت sur place كنكتب لك في les commentaires ولكن ما كنتيش شايف les messages. طلعتي البارح اختي، ماشي داك النهار، البارح. ايه البارح، قلت لك ديك الساعة مشى طلع live اخر. تتصيفطي ليا، شوف صوريه ليا، انا مزاوك الا ما صوريه ليا وصيفطيه. صافي واخا، وصيفط ليه message، وفاش مشيت لل profil ديالو لقيتو طلع في واحد live اخر، ولقيت نيت واحد كاتب ليه اش درتي مع ديك السيده، واش ما كتهضرش معاها، حيت ديك الساعة طلع لواحد ال live اخر ديك الساعة tout de suite. صيفطيه ليا، صيفطيه ليا، صيفطيه. انا غنصيفطو ليك. صيفطيه ليا. صيفطيه ليا، راه يكون كيشوف، كتشوف كتشوف تشوف حسابي معاك هو الاخر. ازيد. عاودي اختي النداء ديالك، الله يجازيك بخير. اشنو سماك الله؟ سميتي سعاد من نواحي مراكش، في عمري 30 عام. واحد السيدة قالت لي البارح كانت ماشي ما عجبت، اليوم قالت لي بانت زوينة. اشنو السر ديال اليوم؟ وقيله حيت جمعت شعري والبارح ما جمعت شعري. ايوا راه كنقول لكم ديما تقادوا باش تبانوا في واحد ان شاء الله باذن الله تكونوا واخويا بحال وحده، بحال كاينين شي وحدين. اسمعيني اسمعيني، كاينين شي وحدين كيطلعوا كيصيفطوا الكاميرا وكيطلعوا شعرها زغبه هنا زغبه هنا زغبه لقدام. اش هذا؟ لا لا خويا الفقيه، انا طلعي في برنامج وباغا تزوجي وباغا تشوفي ولد الناس، طلعي بواحد الهندام زوين بواحد المظهر زوين باش انسان يعني تبغي يتزوج بك، وانت طالعه ما اش غنقول لك، لا اله الا الله شمار. اخويا فقيرة ماشي كنت مشعكه ولا غير انا دايرة ديك la coupe ديال هكا، ما كانوش كيشوفوا عينيا، ما كانش مجموع الشعر بحال هكا، فهمتي؟ كان مطلوق عادي، انا ما يمكنش ليا نطلع. واخا سماك الله، عاودي السمية ديالك. سميتي سعاد بوتيك. شكرا خويا بوتيك. سعاد 30 عام ساكنة في مراكش، ياك؟ ناحية مراكش. سعاد 30 عام في مراكش، وشنو كديري في الحياة؟ خدامه esthéticienne. خدامه داكشي اللي قلتي دابا ما عرفناش شنو هو. المهم انتيا حاليا فايته مزوجه؟ مطلقه. مطلقه. يعني كبر منك معناه 31. بحال هكاك حتى 48. والمواصفات يكون انسان معقول وقد على المسؤولية وصافي. انسان معقول وقد على المسؤولية. واخا بغينا شي راجل معقول، يكون شي واحد معقول. سعاد معنا في مباشرة، اللي بغات تتزوج ان شاء الله على سنة الله ورسوله، عمرها 30 سنة، ساكنة في مراكش، خدامه ومزوجه مطلقه، ما عندهاش الاولاد، وبغات شي واحد يكون معقول، يكون من 31 سنة حتى 48 سنة. الا كان شي راجل معقول هنا يكتب لي انا نطلعو، يكتب لي انا معقول نطلعو، نشوفوا شكون شي بغينا شي واحد معقول فعلا معقول. يلا نشوفوا التعليقات. الا كنتي عندك من 31 لفوق، كنتي قل من 31 لا. بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا، نشوفوا هذا السيد. بسم الله بسم الله. طلع السي محمد. كنت باغا نعاونك بالزرافه اخويا، ولكن ما dommage ما عنديش. كنبقى نصيفط لك اللي عندي. لا ما تصيفطيليش انا، شوف انا صافي صافي الله يحفظك، مثال يا راس الخير. لا شوفي بالعكس والله العظيم الا غير حضورك معايا راه دعم، فهمتي؟ يعني ماشي حنا ماشي اي واحد ما دعمكش راه ما تيحبكش، راه كاين ناس بغا يدعمك ولكن ما عندوش استطاعه باش انه يدعمك ولا هذا. فهمتي؟ صافي هادشي اللي كاين. ولكن بالعكس الناس كلهم تيبغيونا وتنبغيوهم، والله يسهل على الجميع، وتنتي الله يسهلك في شي ولد الناس. بغينا شي راجل معقول لهاد السيده، نشوفوا هاد السيدة قالت لي انا معقول. هاد السيد انا معقول، باين معقول، باين داك ال profil اللي داير. انا بغيتها الفقيه، انا بغيتها الفقيه. ما عندكش اخويا 31 عام، باين من التصويره ديال ال profil، باين ما انا ما بغيتوش يكون مبلي، وما بغيتش انا من داك النوع ديال تحس. اعتبر هاد السيدة بحال اختك. هاد السيدة اي بنت كتطلع معنا هنا في هذا البرنامج شوف فيها بالنظرة ديال اختك، بحال كتشوف اختك. كيما انت ما تبغيش اللي تكرفستك على اختك، راه كذلك مثال بنات الناس، حيت كما تدين تدان. كيف ما درتي لبنات الناس يديروا لك بنات اخرين، ويديروا لولادك، ويديروا لولاد ولادك، يعني الدائرة كتدور. بغينا شي ناس معقول، باغي المعقول مع هاد السيدة يكتب لي انا نطلعو. انا والله القسم حتى باغا المعقول، انا كنقولها والله شي معقولة اختي، باين على وجهك، وباينه معقولة، وباينه باغا المعقول، وان شاء الله باذن الله غادي يجيب لك الله راجل اللي غيستاهلك. واش فهمتي؟ امين لينا ولكاع البنات المعقولات يا ربي، امين يا ربي. يسهل على السيدة هذه شي ولد الناس. الا كان شي ولد الناس معقول يكتب لي تعليق. انا راه طلعت دابا واحد السيد انا معقول، طلعتك اخويا كي ما عندكش ال connexion. طلع اخويا عبد الناجي، صيفط لك انت، طلع اخويا. نمشي نشوفوا شي واحد اللي غادي يقدر يطلع معنا، يكون معقول، يكون باغي الزواج ان شاء الله على سنة الله ورسوله. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا دير الكاميرا ديالك. كداير الفقيه؟ دير اخويا الكاميرا ديالك. صيفط لي اخويا الفقيه، صيفط الله يحفظك. انا صيفطت لك خويا. سالت لحظتك، سالت ساعتك، ساعتك سالت. نشوفوا هذا الاخ محمد هذا يلا غيطلع معنا دابا، حيت صيفط لي قبيلة، صيفط لي قبيلة. السلام عليكم سي محمد. السلام عليكم سي محمد. السلام عليكم سي محمد. قال لك ثلاثة المرات كافيه. نشوفوا شي ولد الناس معقول، باغي المعقول مع سعاد، مع سعاد، ياك سعاد؟ سعاد عمرها 30 سنة، بنت مراكش، وبغات شي ولد الناس معقول من 31 سنة حتى 48 سنة. الا كان شي واحد معقول هنا معنا يكتب لي تعليق نطلعو. انا نشوفوا هذا السيد هذا معقول، قال لي بغيتها. اطلع سيدي، اطلع اطلع. شفنا هذا السيد تا هو صيفطنا ليه. طلع اخويا، رحنا صيفطنا لك الطلب. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. يهضر بشوية وساكت. راه زعما قلنا هذا راه بالحيتو، بالحيتو قلنا الدنيا تقرير. اش كاتب تما؟ الدنيا تقرير، تقرير المصير. تبارك الله على المصير، بان لي غير المصير هو اللي بان لي المصير، ما بان ليش معاك. السلام عليكم. سير ولدي، سير سير الله يعفو. بغينا شي ولد الناس معقول. هاد السيدة راه معقولة، وانا راه بغيت نشوف لها شي ولد الناس. علاش بنت الناس ملي تطلع باغا المعقول تنبقاو نتفلاو؟ حنا هاد السيدة بغينا نزوجوها بشي واحد معقول. انا ما كنكرش انه كاينين ناس معقولين، كاينين ناس معقولين، كاينين ناس زوينين باغيين يتزوجوا على سنة الله ورسوله، كاينين. باش ما نكروش كاينين، غير هو خصني غير نشوفهم باش نقدر نطلعهم. اما راه 2500 واحد راه دخل عندك. نشوفوا هاد السيد قال لي مهتم. سعيد خويا، انا طلع خويا السينا، طلع خويا، تصيفط لك اخويا الكيست. الا كان شي واحد معقول هاد السيدة سميتها سعاد، 30 سنة، ساكنة في نواحي مراكش، وبغات شي ولد الناس معقول باغا تزوج. هذه ما طلبات لا باغا تفسد ولا باغا تزني ولا باغا دير شي مصيبة كحلة ولا باغا دير شي منكر، باغا غا تزوج. اذا حنا بغينا شي واحد اللي باغي يتزوج. الا كان شي ولد الناس معقول يبان يكتب لي في التعليق نطلعو نشوفوا هاد الناس اللي كاتبين هنا. انا معقول، انا معقول، وعندك compte privé وعندك جوج ديال الناس، كي غندير نطلعك اخويا؟ انا بغيتها. نشوفوا هاد السي مومو، بان لي هذا معقول، انا بان لي من وجوه معقول. نطلبوا الله يخليكم هذوك اللي كيدعموني، ربي يخليكم، شكرا. نطلبوا الله، نطلبوا الله، نطلبوا.